ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدا الفيديو مش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان كل حاجه بنزلها. فيديو النهارده الجزء التاني من سبونج بوب عشان هنلون. يلا نبدا. اول حاجه هنخش على layer 3، هننزل على layer 2 وهنرجع الالوان زي ما كانت، وهناخد اللون الاصفر زي ما انتوا شايفين كده.
ببقى خلاص خلصت، بتأكد ان مفيش اي اختلاف خالص، واقدر اقول لكم من هنا سلام. متنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلك كل حاجة بنزلها. سلام.